يعملوها مع البنات. خلاص خلاص، بلاش نلعب اللعبة، بلاش نلعب اللعبة دي خلاص. لا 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 ثانية. انا عارف شنو القصص. يا راجل انا قاعد من ثانية الصبح تأكد تأكد صح. رح يتعلم، ما عارف انه قد ايه. استنى. عرفت شنو نفس الأسئلة اللي تسألهم الشباب تسألهم البنات. لا بس في موضوع الحب اجباري مثلا. تفهم علي؟ بنات ما تعمل، انا حاسس اني هدت حالي مش قادر اوقف سرت. ما تعملها للبنات. لا كذابين انتوا، لانه انتوا بتعرفوا انه احنا رح نفضحكم. لا اعملها مع والله بنت. عجباها يا اعمل لي انا، انا بدي دوخ، انتوا ما خصكم. أنا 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 انا بدي. شو متعد لك؟ وحياة امي شو ما يصير معك؟ ايه. وحياة الله انا ما خصني. okay؟ okay okay فوت. والله كما يعملها لي شرم اليوم ورحمة بابا نتغشى لي. يا يا جماعة البنات ما بيقدروا يحملوها، افهم علي. علي سلام، مين قال لك؟ مكان كنت. هلا بتشوفوا اذا ما مين قال لك؟ هلا بتشوف، هلا بتشوف شو رح يصير. عشان ما ترد عليك انا مرة. أسئلة بايخة، أسئلة بايخة. لا مش بايخة، بس طبيعية عادية. بس مش كده بتكتب محمد. هي مكتوبة كده. لازم كمان. دي مش راضية تخش فيها عشان بس نسوي شاي حار. شي حار؟ ايه؟ شي حار. طب انت ليه بطلت؟ ليه بطلت؟ مالك مصلحة؟ ليه بطلت؟ طب نزلنا على كلامي. ليه بطلت؟ مش كنت حتلعب؟ نزلنا على كلامي. محمود نزلنا على كلامي. اطلع من حياتي يلا. مش كنت حتلعب، ليه بطلت؟ لا لا عشان راح معي على ستة. تعالي. حياة الله انت بتضحك. بضحك مش ما بدك، يلا. هذا اهم شيء. عم نضحك عم نضحكك يا هبلة، ليش انت مزوكو مزوكو. يلا عم بعمل اساس والبنات. نزل على كلامي شوي. ها؟ اعدوني معكم، بحبكم اكثر من نفسي. تعالي حياة الله، البيت بيتك يا ام الزوز. بس لما تيجي مرة ثانية جيبي في ايدك حاجة، ما تجيش يعني بحسرين كذا يعني. okay طيب قبلنا قبلنا. خلاص خلاص مش عايزة حاجة. طيب. تك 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 تك. حلوة دي. رحمة اعمليها والله صح صح. اول شيء كنت عم تضحك، بس انا قلت لك ماني مسؤول قدام الكاميرات عادي. انت كل شيء قلت لي صح، ليك اذا عم تعمل انه قلت لي كل شيء غلط ما راح يزبط. والله صح كله صح. راح يطلع ما راح يزبط لانه اذا ما في كله صح اصلا فرحت انا على الكاميرا. بس اذا بتحكي راسي بوجعني راح اضربك. انا رح قد ما في قد ما في هذا، بس اوعى تجربي، انا عن جد وحيد ما خصني. رح جرب قد ما في انا ما، بس انا شو ما قلت لك طريق قلت لك عنها، هاي الطريق كلها نحن ماشيين فيها من وقت ما نحط هيدي. okay؟ يا رامي اخاف. يا بلعوط. ما تضحكوا يا جماعة. يا بلعوط نسوي هي. محمد انا لا. يا رامي تخوف هي؟ لا ما تخوف. محمد. انا ما اعرفش الاسئلة. محمد شيل الكرسي، شيل الكرسي، خليك شيل الكرسي. هيك كرسي. قلت لك ما تسويها. ورحمة بابا ماني شايفة ولا شيء، وحياة زينة، ما في عز من زينة. يلا تعالي قاعد نتاكد الحين، يلا تعالي جنب ام الزوز. يلا ها اتغطى بعد. خلاص okay برمي. وين عليهم؟ لا برمي لهونيك. طيب انا عايز اقعد هنا. اقعد هنا بس بتقعد هنا على السكت وما بتحكي ولا كلمة. شكري بعد عنا، بدها تركز وانت قاعدة هيك. نزلنا ما بدك كثير يعني. please شكري please. رحمة ركزي بكل شغلة okay؟ يلا ركزي ركزي. هلا بحلقة كمان. رحمة رح اقول لك مثل ما قلت لرمضان، كل شيء حكينا فيه جوا، كل الاسئلة اللي حكينا فيهم، كل الاجوبة اللي جاوبتيني عليهم المفروض يكونوا مزبوطين، المفروض يكونوا صح. okay؟ انت ما كذبتي please. انت ما كذبت علي بهالموضوع، قلتي لي كل شيء. قلتي لي كل شيء. قلتي لي كل شيء عن حياتك، ان كان عن خاصة عن سؤال الألم بحياتك. فهذا الشيء رح يلعب دور كثير مهم هلا بالطريق اللي رح نمشي فيها. فأهم شيء تكوني واضحة وصريحة، لأنه إذا ما كنت واضحة وصريحة بالأساس ما رح تلاقي الغرض. انت ماشي على طريق طويله والغرض باخر الطريق، okay؟ سجلك العدلي 21. رحمة. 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 لحظة لحظة لحظة، بعده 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 بعد غرض، بعد غرض، بس بعد غرض. رحمة. تعال تعال. خلص قومي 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 قومي. خلص قومي. قومي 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 قومي، ما في شيء. بجد لو كنت انا كنت مثلت اكتر من كده. حدا جيب لها مي. انا خاف نخلص. لو كنت انا كنت مثلت اكتر من كده. جيب لي مي. جيب لها مي، روح جيب لها مي. بسرعة. ما في شيء بعد. قلت لك ما تعمليها زي الحمار، ما بتردي علي. فيك تكفي ولا لا؟ رحمة بابا راح اعملها. لا ما تعمليها خلص، لا ما تعمليها. هي اللي عملتها. علاش واقفة هكا وتعبت كشقالة؟ على فكرة بس، على فكرة بس طلع فيي. اسمعوا رحمة بابا اني شفت شيء. علاش علاش طحت من الكرسي؟ بس اسمع، بس شيل اللي طلع فيي، بس شيل الغرض من ايدي، ترجع على لحيتك. لك لك كيف خافت. والله العظيم لا. بس شيل الغرض من ايدي، ترجع لحالتها الطبيعية شبه اللي. فينا نغير الغرض اذا كنت لا. فينا نغيره، ما والله انا بدي بدكم غيره مثل ما بدكم. والله العظيم لا، اقسم بالله لا. قرب الكرسي شوي. سلطان انا ما بخافش، ما تقوليش بخاف انا. هيدي ولا والله العظيم ما بخاف. هلا ها كي انت ضعيفة خلي غيرك يجرب. والله العظيم ما بخافش. Please please سلطان بشرفك. بدكم نغير الغرض ولا لا؟ انتم قرروا. لا. اجتمعوا انتم قرروا. شو زينو؟ خلاص نفس الغرض، نفس الغرض، خلاص. شكري، فيك تقعد هيك. خاطر صعب تفهم. طيب عادي شوي. شو يعني خاطر صعب؟ يعني هي صعب تعرفوا شو الغرض. هيدا؟ بدكم هيدا؟ Okay. رموشي وقعوا. مش مشكلة. ركب لكم حد خلاص خليهم، خليهم. عندي حد اخرين. ركزي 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 رحمة، رح نرجع نمشي على زي الطريق عم حكينا عنها. ركزي بلاش ترجع، بلاش يصير راسك. ثلاث قصص حكينا فيهم بحياتك، رجعت فيهم لورا، رجع بالماضي لورا. ثلاث قصص مهمين قطعوا بحياتك،